هاي يا حلوين، كيفكم؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله تمام. اليوم رح نعمل فيديو كتير حلو ونتعلم مع بعض أشياء كتير حلوة وجديدة عليكم. وبمناسبة اقتراب رأس السنة رح أقولكم هابي نيو يير، وإن شاء الله تكون سنة حلوة عليكم وتحققوا فيها كل أحلامكم يا رب. مثل مو شايفين اليوم عنا مجموعة من الحيوانات رح نتعلم أسماءهم، مو بس هيك رح نتعلم أسماءهم بالإنجليش كمان. يلا خلينا نبدأ مع أول حيوان. مين بيعرف شو اسم هالحيوان؟ هالحيوان اسمه ثور. شو اسمه؟ ثور يعني ذكر البقر. ذكر البقر. شو اسمه بالإنجليش؟ مين بيعرف؟ اسمه أوكس. شو اسمه؟ اسمه بالإنجليش أوكس. تمام؟ ثور يعني أوكس، ذكر البقر. ثور يعني أوكس. والحيوان الثاني شو عم تشوفوا؟ شو اسمه؟ اسمه حمار الوحش. حمار الوحش، لونه أبيض وأسود، مخطط باللونين الأبيض والأسود. شو اسمه بالإنجليش؟ اسمه زيبرا. زيبرا. حمار الوحش زيبرا. وهلأ الحيوان الثالث، شو اسم الحيوان؟ اسمه حصان. شو اسمه؟ حصان. شو اسمه بالإنجليش؟ horse. حصان يعني horse. يلا نعيد مع بعض. ثور يعني ox. ox. حمار الوحش يعني زيبرا. زيبرا. حصان يعني horse. حصان يعني horse. وهاد شو اسمه؟ غزال. غزال. شو اسمه؟ غزال. شو يعني غزال بالإنجليش؟ يعني دير. غزال دير. وهذا الحيوان شو اسمه؟ زرافة. ما اسم هذا الحيوان؟ زرافة. واسمها بالإنجليش جراف. جراف. زرافة جراف. وما هذا الحيوان؟ شو اسمه هاد؟ هاد سنجاب. سنجاب. اسمه سنجاب. بالإنجليش اسمه سكورل. سكورل. سنجاب سكورل. يلا نعيد الثلاثة الأخيرة. هاي غزال يعني دير. غزال دير. هاي زرافة. زرافة يعني جراف. جراف. وهاي سنجاب سكورل. سكورل. شو اسم الحيوان؟ الحيوان اللطيف اسمه بومة. وين ما لطيف، بس هون هو لطيف كتير. بومة. شو اسمها بالإنجليش؟ اسمها owl. owl. بومة يعني owl. وهذا الحيوان الكيوت شو اسمه؟ سلحفاة. سلحفاة. ما اسمها بالإنجليش؟ تورل. تورل. حرف التاء لا تلفظ. تورل. شو اسم هالحيوان؟ هذا الحيوان كتير معروف عند الأطفال، اسمه الأسد. الأسد. شو اسمه بالإنجليش؟ lion. lion. وهذا الحيوان اسمه الجمل. الجمل. سفينة الصحراء. جمل. شو اسمه بالإنجليش؟ camel. camel. يلا نعيد سوا. بومة owl. owl. سلحفاة turtle. أسد lion. جمل camel. وهذا الحيوان الكيوت شو اسمه؟ السمك. السمك. شو اسمه بالإنجليش؟ fish. fish. سمك fish. وهذا الحيوان اسمه الضفدع. ضفدع. شو اسمه بالإنجليش؟ frog. frog. ضفدع frog. وهذا آخر حيوان معنا اسمه تمساح. تمساح. هاد من الزواحف. تمساح. اسمه بالإنجليش crocodile. crocodile. يلا نعيد مع بعض. سمكة fish. ضفدع frog. ضفدع frog. تمساح crocodile. وهيك بنكون تعلمنا
أسماء مجموعة كتير حلوة من الحيوانات. يلا نعيد كلهم مع بعض بالعربي والإنجليش. ثور، أوكس، حمار الوحش، زيبرا، حصان، هورس، غزال، دير، زرافة، جيراف، سنجاب إلنا سكورل، جمل كامل، أسد لايون. نجي لهون، سمك فيش، ضفدع فروغ، تمساح كروكودايل، بوم أول، سلحفاة طورل. بتمنى تكونوا استمتعتوا من هالفيديو وتعلمتوا. إن شاء الله رح نلتقي فيديوهات قادمة كتير حلوة ونستفيد مع بعض. يلا باي باي، جود باي.